أهلا بكم في بوابة الفكر العميق، حيث الأفكار تتحول إلى مسارات تقودنا لفهم أنفسنا والعالم من حولنا. تخيل أنك تقف أمام مرآة، لكنك لا ترى وجهك فقط، بل روحك. تسأل نفسك السؤال الذي نادرا ما نجرؤ على مواجهته: من أنا؟ في هذا السؤال البسيط تكمن أعظم أسرار الحياة، وأعمق الحقائق التي قد تغير نظرتك إلى كل شيء. في هذه الرحلة الفلسفية الرواقية سنغوص معا في أعماق مفهوم الهوية، سنتجاوز الحدود السطحية، ونتحدى الصور التي رسمها الآخرون لنا لنصل إلى جوهر من نحن حقا. دعونا نضع المشاعر الزائفة والتوقعات جانبا، ونسلك طريق الحكمة والصراحة مع الذات. قبل أن نبدأ هذه الرحلة العميقة، أدعوك لتكون جزءا من هذا العالم الفكري المميز. اشترك الآن في القناة، لأنك هنا لسبب أعمق مما تتخيل. هذه اللحظة ليست صدفة، بل هي دعوة لك لتكتشف نفسك بشكل لم تختبره من قبل. هل أنت مستعد؟ لنبدأ. في أعماق النفس البشرية يكمن سؤال يتردد منذ الأزل: من أنا؟ إنه سؤال يتجاوز السطح ليغوص في جوهر وجودنا، في هويتنا، في فهمنا لأنفسنا وماهية حقيقتنا. هذا السؤال ليس مجرد تأمل عابر، بل هو دعوة مفتوحة لفهم الذات واكتشاف أبعادها. في رحلة البحث عن الهوية تتقاطع 3 محاور رئيسية: الذات، المجتمع، والتجارب الشخصية، فكل منها يشكل جزءاً من هذا اللغز المعقد. الذات هي البداية والنهاية في رحلة البحث عن الهوية. تبدأ الهوية من الداخل، من ذلك الصوت الخافت الذي يتردد في أعماقنا ليخبرنا من نحن بالفعل. الذات هي مزيج من أفكارنا، مشاعرنا، قيمنا، ورغباتنا التي تشكل جوهرنا. ومع مرور الوقت ننمو ونتغير، لكن يبقى ذلك الأساس الثابت الذي يشكل من نكون، سواء كنا واعين به أم لا. أما المجتمع فيتخذ دورا كبيرا في تشكيل هويتنا. منذ لحظة ولادتنا ونحن نعيش في بيئة اجتماعية تؤثر فينا وتساهم في تشكيل رؤيتنا لأنفسنا. القيم والعادات والتقاليد التي يفرضها المجتمع تلعب دورا حاسما في تحديد ما هو مقبول وما هو غير مقبول في شخصياتنا. من خلال التفاعل مع الآخرين نكتشف جوانب جديدة عن أنفسنا وننمو في فهمنا لوجودنا. لكن في بعض الأحيان قد يتعارض هذا التشكيل المجتمعي مع رغباتنا الشخصية، مما يجعلنا نبحث عن مكان لأنفسنا في هذا المزيج بين ما نريد أن نكونه وما يتوقعه منا المجتمع. أما التجارب الشخصية فهي الأداة التي تساعدنا على صقل هويتنا. من خلال التجارب التي نمر بها، سواء كانت إيجابية أو سلبية، نتعلم الكثير عن أنفسنا. كل فشل وكل نجاح، كل لحظة ألم وكل لحظة فرح تساهم في بناء فهم أعمق لذاتنا. التجارب الشخصية هي التي تفتح أمامنا الأفق لاكتشاف إمكانياتنا ومواهبنا وتحدياتنا. في النهاية، الهوية ليست ثابتة أو جامدة، بل هي في حالة تغير مستمر. نحن نعيد تعريف أنفسنا باستمرار من خلال كل مرحلة من مراحل الحياة، ومع كل تجربة نمر بها. إنها رحلة مستمرة لا تنتهي، ومحفوفة بالأسئلة والتحديات التي تساهم في صنع من نكون عليه في النهاية. وفي ظل هذه الرحلة يبقى السؤال الأكبر: هل نتمكن يوما من الإجابة على سؤال من أنا حقا؟ العمق الخفي. الهوية تبدأ من الداخل، من الذات التي تمثل جوهر كل فرد منا. عندما نفكر في أنفسنا بعيدا عن المظاهر والأدوار الاجتماعية، ماذا نجد؟ هل نحن مجرد أفكارنا، أفعالنا، أو قراراتنا؟ أم أن الهوية تتجاوز ذلك لتصل إلى شيء أعمق؟ هذا التساؤل يفتح أمامنا أبوابا لفهم أعمق لماهية وجودنا، تلك التي لا تتعلق بما نفعله أو ما نملكه، بل بما نكون عليه في أعماقنا. الرواقيون يعتبرون أن الهوية الحقيقية تكمن في النفس العاقلة، في العقل الذي يميز الإنسان عن غيره من الكائنات. في هذا السياق هم يرون أن الإنسان ليس جسده أو ممتلكاته، بل هو قراراته، قيمه، وما يؤمن به في أعماق نفسه. وفق هذا المنظور، الهوية ليست مرهونة بما نحققه أو نخسره، بل بما نختار لأنفسنا من مبادئ وتوجهات. الهوية كما يراها الرواقيون هي حالة ذهنية عميقة تنبع من تفاعلنا مع الحياة والعالم حولنا، وليست مجرد استجابة عاطفية أو سطحية. لكن التأمل في الذات ليس دائما مريحا. في داخل كل فرد هناك صراع مستمر بين الرغبات المتناقضة، القيم المتضاربة، وبين ما نحن عليه وما نطمح إلى أن نكونه. هذا الصراع
يخلق فجوة أحيانا بين ما نريد أن نحققه وبين ما نعيش فيه. وهنا يأتي دور الفلسفة الرواقية التي تدعونا للتصالح مع هذا الصراع الداخلي. الرواقيون لا يرون في هذا التناقض عيبا أو ضعفا، بل يعتقدون أن الوعي بهذا الصراع هو بداية الطريق نحو السلام الداخلي. الرواقيون يؤمنون بأن الإنسان ليس بحاجة لأن يكون مثاليا، بل أن يعيش وفق طبيعته الحقيقية، معتمدا على العقل لتوجيه مساره. العقل في هذا السياق هو الذي يمنحنا القدرة على التفريق بين ما يمكننا التحكم فيه وما لا يمكننا التحكم فيه، ليكون مرشدا لنا في رحلة الحياة. من خلال التأمل العميق والوعي الذاتي نبدأ في التوازن بين الرغبات والقرارات، ونتعلم كيف نعيش بسلام مع أنفسنا في مواجهة تحديات الحياة اليومية. هذا التوازن هو الذي يجعل الإنسان قادرا على أن يكون صادقا مع ذاته، بعيدا عن تأثيرات المجتمع الضاغطة أو التوقعات الخارجية. إذن الهوية الحقيقية لا تكمن فيما يظهر للآخرين، بل فيما نشعر به في أعماقنا، في كيف نختار أن نكون. المجتمع المرآة الخارجية، لكن الذات ليست كيانا منفصلا عن العالم. نحن نولد في مجتمع يحيط بنا بتوقعاته، أدواره ومعاييره، ويصبح هذا المجتمع أشبه بمرآة تعكس لنا أنفسنا بطرق مختلفة. منذ اللحظة التي نتعلم فيها الكلام ونبدأ في التفاعل مع الآخرين، يبدأ المجتمع في تشكيلنا، ليس فقط من خلال القيم والمبادئ التي يفرضها، بل من خلال الأدوار التي يعرفنا بها: الابن، الأب، الشريك، العامل، الصديق. هذه الأدوار تصبح جزءا من صورتنا الذاتية وتؤثر في شعورنا بهويتنا. لكن هل الهوية إذن هي ما يراه الآخرون فينا؟ هل نحن فقط انعكاس لما يتوقعه المجتمع منا؟ الرواقيون الذين ينظرون بعمق إلى طبيعة الإنسان يرفضون هذا المفهوم المحدود. في رأيهم الفرد هو جزء من الكل، لكنه ليس رهينة لهذا الكل. الإنسان كائن اجتماعي بطبيعته، يعيش بين الآخرين ويتفاعل معهم، لكنه في الوقت ذاته يملك جوهرا داخليا لا يمكن للمجتمع أن يسيطر عليه. هذه الحرية الداخلية التي يعتبرها الرواقيون أعظم مكسب للإنسان هي ما يجعلنا قادرين على التمييز بين أنفسنا وبين ما يفرضه الآخرون علينا. المجتمع رغم أهميته في تشكيل جزء من هويتنا قد يصبح أحيانا سجنا خفيا. التوقعات الاجتماعية التي تبدو في ظاهرها مرشدا أو دليلا للحياة قد تتحول إلى قيود تجعلنا نعيش حياة ليست حياتنا. هذه القيود تظهر بطرق مختلفة: الخوف من الفشل أمام الآخرين، السعي لإرضاء توقعات لا تتماشى مع حقيقتنا، أو الالتزام بأدوار فرضت علينا دون اختيار. الرواقي الحكيم يدرك هذا التحدي، ولهذا يسعى لتحقيق التوازن. الحكمة تكمن في أن تعيش بين الناس، تشاركهم الحياة وتتفاعل مع قضاياهم دون أن تسمح لهذه المشاركة أن تفقدك صوته الداخلي. الرواقي لا يعزل نفسه عن المجتمع، لكنه أيضا لا يستسلم لتأثيراته بشكل كامل. بدلا من ذلك يسعى إلى فهم دوره في المجتمع دون أن يضحي بجوهره. إنه يشارك في الأدوار الاجتماعية دون أن ينغمس فيها لدرجة تفقده إحساسه بذاته. في نهاية المطاف المجتمع أشبه برياح تهب علينا من كل اتجاه، قد تدفعنا أحيانا للأمام وقد تعيقنا أحيانا أخرى، لكن قدرتنا على الاحتفاظ بوجهتنا الداخلية هي ما يحدد مدى تأثرنا بها. الإنسان الذي يعي حقيقته يعرف كيف يتعامل مع هذه الرياح، يتقبل النافع منها ويتجاهل ما يعصف بسلامه الداخلي. هكذا يصبح المجتمع مرآة تعكس له ما يريد أن يرى، وليس سجنا يحجب عنه نوره الداخلي. التجارب الشخصية مسارات التكوين، كل لحظة نعيشها تضيف شيئا جديدا إلى هويتنا. الألم، الفرح، النجاح، الفشل، الحب، الفقد، كلها أشبه ببلاطات صغيرة نرصفها في طريق تشكيلنا لذاتنا. إن حياتنا سلسلة مترابطة من التجارب التي تتجمع لتروي قصة من نحن. لكن يبقى السؤال: هل نحن مجرد نتيجة لهذه التجارب؟ هل تحددنا الأحداث أم نحن من نمنحها معناها؟ الرواقيون يقدمون رؤية عميقة في هذا السياق، حيث يعتقدون أن التجارب مهما كانت قوتها لا تملك القدرة على تحديدنا إلا إذا سمحنا لها بذلك. الفقد على سبيل المثال قد يجعلك ضعيفا، لكنه أيضا قد يصبح مصدرا لحكمة عميقة إذا اخترت النظر إليه بعين التعلم بدلا من الاستسلام. الألم رغم قسوته قد يكسر روحك، لكنه في الوقت ذاته قد يبنيها من جديد بطريقة أقوى وأعمق. في نظر الرواقيين الهوية ليست مجرد انعكاس لما يحدث لنا،
بل تتجسد في الكيفية التي نستجيب بها لما يحدث. كل تجربة تمر بها تحمل درسا مخفيا بين ثناياها حتى أكثرها ألما. الفشل ليس نهاية الطريق، بل هو فرصة لإعادة تعريف الذات، لفهم نقاط القوة ونقاط الضعف بوضوح أكبر. النجاح بدوره ليس فقط إنجازا يحتفى به، بل هو مسؤولية تدفعنا لاكتشاف قيمنا الأعمق وتحدي أنفسنا للحفاظ على تواضعنا ونزاهتنا. الرواقي لا يتجنب التجارب، بل يعيشها بكل أبعادها، مدركا أن كل لحظة تقدم فرصة جديدة للتعلم والنمو. بالنسبة له، الحياة ليست سلسلة من الأحداث العشوائية، بل هي منهج تعليمي مستمر. الألم، النجاح، الفشل والخسارة كلها أجزاء من هذا المنهج، وكل درس مستفاد منها يضيف طبقة جديدة إلى فهمه لنفسه. في هذا السياق تصبح التجارب الشخصية بمثابة حجر الأساس الذي تبنى عليه الهوية، لكن الرواقي يدرك أن هذه التجارب ليست سوى أدوات في يد العقل الواعي، إنه من يمنحها المعنى ويختار كيف تؤثر فيه. فالحكمة ليست في الهروب من التجارب أو مقاومتها، بل في تقبلها والتعلم منها وتحويلها إلى قوة تثري وجوده. وفي النهاية، كل تجربة هي جزء من الرحلة، لكنها ليست الرحلة بأكملها. نحن أكبر من اللحظات التي نعيشها، وأعمق من الأحداث التي نمر بها. الهوية تتجسد في الطريقة التي نحول بها هذه اللحظات إلى دروس، وهذه الدروس إلى قوة، وهذه القوة إلى جزء من الكل الذي نحن عليه. التجارب ليست من يصنعنا، بل نحن من نختار كيف نصاغ من خلالها. التغير، الهوية عبر الزمن. الهوية ليست ثابتة، لكنها أيضا ليست متقلبة بلا أساس. نحن أشبه بنهر يتغير سطحه باستمرار بفعل الرياح والتيارات، لكن له تيارا داخليا عميقا يظل ثابتا، يوجه مساره نحو وجهته النهائية. هذا التيار الداخلي هو ما يمثل جوهرنا، حقيقتنا التي لا تفنى رغم تغير مظاهرنا أو ظروفنا. مع مرور الزمن تنمو هويتنا بطرق غير متوقعة، تماما كما تنحت المياه الصخور على مر العصور. قد تتغير رؤيتنا لأنفسنا، وقد نجد أن ما كنا نؤمن به في الماضي لم يعد يعبر عنا الآن. ربما نكتشف أن أحلام الطفولة تبدلت، وأن القيم التي كنا نتمسك بها تغيرت بفعل التجارب والنضج. لكن هذا التغير ليس دليلا على الضياع، بل هو شهادة على الحياة ذاتها. أن تتغير يعني أنك تنمو، وأنك تكتشف أعماقا جديدة في نفسك لم تكن تدرك وجودها من قبل. الهوية إذن ليست قيدا أو قالبا جامدا نحصر أنفسنا فيه، بل هي رحلة مستمرة لإعادة اكتشاف ذواتنا. إنها أشبه بخريطة ترسم خطوطها كل تجربة نمر بها، وكل لحظة تأمل نسبر فيها أغوار أرواحنا. التغير جزء طبيعي من هذه الرحلة، وهو ما يجعلها غنية ومليئة بالمعنى. لكن في خضم هذا التغير تأتي الحاجة إلى التوازن. نحن نتغير باستمرار، لكن يجب أن نحتفظ بجوهرنا، بذلك التيار العميق الذي يشكل نواتنا. الرواقيون يقدمون درسا عظيما في هذا السياق. الرواقي يعلم أن العالم يتغير من حوله باستمرار، وأن الظروف الخارجية لا يمكن التنبؤ بها، لكنه يركز على ما لا يتغير: قيمنا، مبادئنا، وحقيقتنا الداخلية. الهوية بين الاختيار والقدر. الرواقيون يعلموننا درسا عميقا. الهوية ليست مجرد شيء نولد به، وليست فقط ما يفرض علينا من الخارج، بل هي إلى حد كبير ما نختاره لأنفسنا. صحيح أن هناك جوانب في حياتنا لا يمكننا التحكم فيها، كالعائلة التي نولد فيها، والمجتمع الذي ننشأ فيه، والظروف التي تحيط بنا. لكن بين هذه الخطوط التي يرسمها القدر هناك مساحة واسعة من الحرية. إنها حرية العقل، حرية الإرادة، حرية الاختيار التي تعطي للإنسان قوة فريدة. الهوية إذن ليست مجرد مجموعة من الخصائص التي تفرض علينا، بل هي قراراتنا اليومية. إنها اختيار أن نكون صادقين مع أنفسنا حتى عندما يكون ذلك صعبا. إنها قرار أن نعيش وفق قيمنا حتى عندما يبدو الطريق الأسهل هو التخلي عنها. إنها الشجاعة في مواجهة ما لا يمكن تغييره، والمرونة في العمل على تغيير ما يمكن تغييره. في فلسفة الرواقيين، القدر ليس عدوا، بل هو جزء من النسيج الذي يحيط بنا، وهو دعوة للتأمل فيما نملك وما لا نملك. القدر يرسم حدود المسرح الذي نعيش فيه، لكن أدوارنا على هذا المسرح هي ما نختارها بأنفسنا. الهوية الحقيقية تتشكل عندما نتقبل حدود هذا القدر، لكننا نصر في الوقت ذاته على أن نعيش بحرية داخل هذه الحدود. اختيار الهوية ليس مجرد قرار لحظي، بل هو سلسلة من الخيارات اليومية.
أن تختار أن تكون صادقا مع نفسك هو تحد يومي يتطلب شجاعة. أن تختار أن تعيش وفق قيمك يعني أن تواجه أحيانا الرفض أو الصعوبة. أن تختار التقبل لما لا يمكنك تغييره هو عمل داخلي مستمر يتطلب سلاما مع الذات. الهوية ليست شيئا يحدث لك، بل هي ما تختار أن تكونه في كل لحظة من حياتك. إنها الطريقة التي تدمج بها بين القدر الذي لا يمكنك الهروب منه وبين الحرية التي لا يمكن لأحد أن يأخذها منك. إنها قرار بأن تكون أفضل نسخة من نفسك رغم كل ما قد يأتي به العالم. عندما تسأل نفسك من أنا؟ لا تتوقع إجابة واحدة ثابتة أو نهائية. الهوية ليست وجهة نصل إليها، بل هي طريق نسلكه باستمرار. إنها رحلة مفتوحة لا تتوقف، اكتشاف دائم لجوانب الذات تتأثر بالمجتمع وتتجدد مع كل تجربة نخوضها وكل لحظة نتأمل فيها أعماقنا. الهوية ليست ما يقوله الناس عنك، ولا هي ما يحدث لك من مواقف أو تحديات. الهوية هي ما تختار أن تكونه، هي الطريقة التي تصوغ بها نفسك في مواجهة الحياة. الرواقي يرى الهوية كدعوة مفتوحة للنضج، كمسؤولية نحملها تجاه أنفسنا لنعيش بحكمة، وكفرصة للتعلم والنمو في كل لحظة. أن تسأل من أنا؟ يعني أن تبدأ حوارا دائما مع ذاتك. هو سؤال لا يحتاج إلى إجابة جاهزة، بل إلى تأمل مستمر. فكل يوم يكشف لك عن جانب جديد من نفسك، وكل تجربة تضيف إلى نسيج هويتك خيوطا من الحكمة والوعي. في ختام هذه الرحلة الفكرية، ادع نفسك للغوص في أعماقك دون خوف. عش حياتك بصدق مع ذاتك، وواجه تحدياتك بثبات، وأدرك أنك أكثر من مجرد أدوارك الاجتماعية أو تجاربك اليومية. أنت ذات عاقلة، واعية، قادرة على التكيف والتطور، حرة في اختيار طريقها، وهذه هي حقيقتك الأبدية. إذا استوقفك هذا الحديث وأثار في داخلك تساؤلات جديدة، فأنت بالفعل نحو رحلة أعمق لفهم ذاتك. لا تنسى أن تشارك هذا المحتوى مع من تعتقد أنه يبحث عن نفسه، واشترك في القناة لتكون جزءا من هذا المجتمع الفكري، حيث نكتشف معا عوالم لا حدود لها من الحكمة والفهم. إلى اللقاء في رحلة جديدة، حيث تضيء الأفكار الطريق وتدلك الحكمة على ذاتك الحقيقية. بوابة الفكر العميق، لأن الأفكار العميقة تصنع حياة أجمل.